انا هي اللي درت الكاميرا لجارتي في بيت الناس باش نحيد الشك ان راجلي تيدخل عندها ولا لا. ساعة داكشي اللي غادي نشوف كثار من داكشي اللي توقعت. كنت ديما كنشك بلا كاينه شي علاقة ما بين راجلي وجارتي. هي كانت كطير مع الطيور، ديما المكياج وديما العكر وديما الملصق وديما المزير، والضحكه عندها كتقهقه، راس الدرب كله كيسيق لها الخبار. كنت كنخاف شي نهار ديه ليا ونبقى ندور في عينيا، لدرجة راجلي كيقول لي واش انتي هترتي، واش انتي هبلتي، واش انا نشوف هادي. حيدي هاد الافكار من راسك، انا راه ما عمري ما نعطي حتى وقت، اودي ماشي من ذوقي. كيقول لي واش انتي ما عارفاش قيمة راسك وما عارفاش معزتك عندي، اخري نشوف هاديك. وانا ديما كندور عليه راسي، هو كيهضر وانا كنقول ليه حياني عليك، وغير قول لي شنو بيناتكم، الا كانت شي حاجة نفكوها قبل ما تكبر. كيقول لي الله يهديك الله يهديك، حيدي هاد الافكار من راسك. ما نكذبش عليكم، انا اللي فيا مهناني ما تيقاش، حتى كنعل الشيطان باش ما نبقاش نتفكر.